السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من قناة أحمد عبده ضبط زوايا على اليوتيوب. النهاردة حلقة مهمة، حلقة قوية. أي حد عنده صوت طقة في الفرامل، أي حد عنده عومة مع الفرامل، أي حد عنده حتفة مع الفرامل، أي حد عنده صوت طقة وعومان في السيارة ده، عومان في الدركسيون ده، حلقة النهاردة عن الكلام ده كله. هلخصه لكم في حاجة واحدة غير متوقع. يعني ايه؟ عندك صوت طقة مع الفرامل، عندك صوت، عندك سوري عومة مع الفرامل، عندك حتفة مع الفرامل. كل ده النهاردة في مشكلة، حاجة بسيطة، حاجة غير متوقعة بالمرة. انا العربيه دي طلعت جربت، لقيت فيها حتفه مع الفرامل وعومه جامد جدا، وتيجي تحتيها شويه ميه شويه رمله، بحس ان العربيه ماشيه على صابون، او العربيه هتهرب مني ومش عارف الحتفه دي مع ايه، مع الفرامل. طبعا العربيه دي كان فيها حتفه مع الفرامل، ففوجئت اللي احنا ركبنا لها تيل فرامل. بصوا، يعني الفني ركب تيل فرامل، تيل فرامل جديد اهو، او اسمها اقمشه. الأقمشة دي، الأقمشة بتاعت الفرامل أو بتاعت أقمشة الكريبر دي، الراجل لسه مغيرها عشان العربية بتحدف مع الفرامل. أما راح غير الأقمشة دي أو تيل الفرامل ده وغيرها، فجه الراجل الفني الميكانيكي طلع يجرب العربية، فلقينا العربية بتحدف شمال مع الفرامل، بتحدف شمال مع الفرامل. فبالتالي طلعت اجرب العربيه، فلقيتها بتحدف شمال مع الفرامل فعلا، والعربيه فيها صوت طاقه معايا في الفرامل. فابتديت ان انا اخش اكشف على العفشه. ودايما لما بلاقي حد جاي يشتكي حادفه مع الفرامل وهو لسه مغير قماشه او تيل فرامل، على طول اوتوماتيك هو عيب واحد بس هو اللي محير الجميع في الموضوع ده. ودايما اقول لك هو عيب مش متوقع، او حاجه مش متوقعه لاي حد، ولذلك الميكانيكي ممكن يغير لك تيل فرامل ورا وقدام او قماشه ورا وقدام، وياخد لك هوا فرامل من الكليبر او من الماستر، ويقعد الراجل 4 مرات، يقعد سوري 4 على 4 عجلات، يقعد ياخد هوا، وفي الاخر تطلع المشكله مش عنده. العربيه بتحدف شمال مع الفرامل، فجاي يظبط زوايا. طلعت الاول اجرب العربيه، فلقيت المشكله اللي احنا هنشوفها دي. اول حاجه بصيت على العفشه، لقيت العفشه كلها سليمه، مفيش اي مشكله من ناحيه سياش ميزان او مسامير توازن، من ناحيه مساعدين مفيش اي مشكله. فلذلك المساعدين او براد دركسيون او اذرع دركسيون خارجيه او اتياش ميزان او الكلام ده كله ده ما بيعملش حادثه. طب ايه اللي يعمل حادثه؟ بصوا يا جماعه، اللي يعمل حادثه هو جلب المقصات او جلود المقصات دي اللي قدام دي، يا اما الخلفيه، الجلود الخلفيه دي. شايفين الجلود دي الخلفيه دي؟ تعالى اشتغل يا سعده، اشتغل يا سعيد. اما تيجي بصوا هنا، شايفين المشكله في ايه بقى؟ هنا بدوس فرامل، بصوا العجله بتعمل ازاي. ده اما بدوس فرامل بمشي، بدوس فرامل الجلود بتعمل ازاي. الجلود هنا فيها فراغ، شايفين الجلود هنا مقطوعه. ثانيه واحده يا سعيد، الجلود هنا مقطوعه، شايفين اهو. فبالتالي انا بمشي عادي بالعربيه، او اصور بقى بزاويه تكون بمشي عادي بالعربيه او بالسياره، وتيجي تشتغل اجي ادوس فرامل بالمنظر ده، تحصل معايا الحركه دي. اشتغل يا ساده اهي، شايف اهي، حاجه غير متوقعه بالمره، بتحدف شمال مع الفرامل. بصوا شايفين جلبه المقص عامله ازاي، فبتعمل شايفين البوش ده اهو. اشتغل يا ساده اهي، شوف اهو بيحرك العجله من فوق اهو، بيحرك العجله اهو، العجله بتيجي معايا من ورا وقدام. اجي ادوس فرامل، ده اللي بيحصل معايا، شايفين اهو. ادوس فرامل دي ناحيه الجنب الشمال تحت السائق، تمام يا ساده، ده تحت السائق الشمال، الجنب الشمال، فالعربيه بتحدف شمال. طب لو الجنب اليمين يبقى العربيه بتحدف يمين. كل بساطه اشيل الجلبه دي اغيرها، يا اما اغير مقاس كامل. فدايما اعمل ايه يا جماعه؟ هنا ابدا ان انا اغير جلبه بمقص واحده بس، يعني شايف اهو، شايفين بنفك عادي اهو. ليه؟ لان الجلود دي مقطوعه، شايفين اهي، شايفين اهي.
هنا المشكله مش في العيب، المشكله الوصول للعيب، او المشكله الوصول للعيب. ليه؟ لان هو راجل غير، اشتغل يا ساده، لان هو غير، شايفين ادوس فرامل تعمل كده، لان هو غير ماشي اوتيل فرامل، وتحصل معايا المشكله مش من تيل الفرامل، هو المشكله من جلبة. ثانيه، ايوه هز، اشتغل اهو، هز العجله، شايفين بالطريقه دي يحصل. تمام يا ساده، المشكله هنا مش في تيل الفرامل او قماشه الفرامل، المشكله هنا في جلبة مقص، بس ازاي توصل للعيب والمشكله. ودايما بنقول الفيديوهات بتاعتنا دي مش عشان تتفرج عليها ومجرد حاجه انا بعملها لك او الكلام ده لا، ده انا بجيب لك اسرار العفشه اللي انت بقى فيه عيب، ان انت تقدر على فكره لو عمل خد هوا فرامل وغير مساعدين وغير تيل فرامل غير اللي غيره ايا كان، هتيجي هتلاقي في الاخر المشكله من الجلود بتاعه المقص. طبعا الجلبه بكلام فاضي جدا، او حتى تغير مقص عشان تمنع العيب. ولذلك اما تدوس فرامل هنا الجلبه، هنا الجلود هنا بتبقى مقطوعه من هنا وبتعمل فراغ او بوش من هنا، فبالتالي اللي هي بتعمل معاك الصوت الطاقه معاك مع الفرامل، وبتعمل معاك حادثه ناحيه الجنب اللي انت بتشتغل عليه. بتعمل يعني بتدوس فرامل فالعجله بترجع لورا، فبالتالي تحس العربيه بتحدف شمال مع الفرامل، تشيل رجلك من غير فرامل، تبدا العربيه تمشي مظبوطه. ده كان مشكلتها النهارده، حادثه مع الفرامل، صوت طاقه. هي الجلبه عامله كل ده يا جماعه، تعمل طاقه وليس خبطه، تعمل طاقه، اشتغل يا سعيد، تعمل طاقه، تعمل عومه مع الفرامل، تعمل حادثه مع الفرامل، كل ده بسبب جلب المقصات اللي بتبقى بالمنظر ده. عجبك الفيديو؟ ما تنساش تشترك في القناه وفعل الجرس، قناه احمد عبده ظبط زوايا واسرار العفشه. اي سؤال او استفسار كومنت صغير. طبعا عجبك الفيديو اعمل لايك، اعمل تعليق صغير منك، في اي سؤال اي استفسار كومنت صغير واحنا بنرد عليك. شكرا، مع تحياتي قناه احمد عبده ضبط زوايا على اليوتيوب. اعمل بحث او شيرس على اليوتيوب، اكتب فوق احمد عبده ضبط زوايا تطلع القناه بتاعتنا، اشترك في القناه، فعل الجرس، وصلك كل ما جديد. شكرا، مع تحياتي احمد عبده ضبط زوايا على اليوتيوب.